شو اللي يضمن ان هالشيء ما راح يتكرر؟ مستحيل يتكرر، اوعدك وعد. ما راح تسمعين مني الا كلام زين، ما راح تسمعين مني كلام يضايقك حتى لو شيء بسيط مو محسوس. نادر، انا بقول لك شيء، انا ما ابي اخسر نادر اللي عارفه قبل ويمحي من حياتي ويظل نادر الزوج وبس. ابيك تظل نادر القديم اللي يضحك على شكلي وما يخاف اني اسال، اللي يعلق على كلامي من غير ما يتردد. انا بس ما بلعب ويا اللي بينا تروح ويصير حالنا حال اي زوجين، كل اللي بينهم حاضر وان شاء الله وتم ومجاملات ما تخلص. انت اللي قلت شيء غلط، بس انا ما بيك تمنع نفسك وتحاسب نفسك مليون مره قبل ما تقول اي شيء ثاني. ترى كثرة الخلافات بيننا راح تبني حواجز وايد وما راح نحس فيها لين ما نفقد لغة الحوار مع بعض. يعني أقول بخاطري وما تزعلين؟ أسوي اللي بخاطري وما تزعلين؟ غبية انت قلتي ما تزعلين. حد مو كذي والله، مو عاجب طق راسك بألف طوفة. يلا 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 والله تحذف على الكتاب. يا حذف على الكتاب مو عاجب. ما تستحي. يلا روح زين. قاعد تقرين؟ قاعد تشوح لي بيدك. شوف عاد انا رايلك، احترمي نفسك. قاعد تقرين؟ ما راح اقول لك نادر، وخر الكتاب مو كنز. ايش فيك؟ اعطيك الحقيقه المره. يلا ارتحت؟ اي صح، احسن شيء قريتيه لان صدق هذا الكلام. عني عنك عني كرهي. وترى ما رضيت. والله عند يدي ابو عبد الحميد، تعرفينه؟ انا اعرفه. لحظه نسيت، انت قبل كم دقيقه كنت بتبكي. انا اسف نسينا. اشوف نسينا. وين؟ لا انا مو تبكي. حبيت ها.